البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دوزتوا العطلة ديالكم؟ ايوا ولفتوا الراحه. كنتمنى النجاح للوليدات كاملين يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم غدا بوليداتي البحر. كان هذا الفيديو هذا خاص بالعيالات اللي عندهم هكا الوليدات، العائلة ديالهم كبيره، كتبغي ديروا هكا خرجات يا للغابه ولا البحر ولا اي بلاصه. فنصيحتي لكم بحكم انني ام الوليدات، راه كتكرفسوا خصوصا في البحر، قسما بالله الا كتوليو تاكلوا والرمله كتغزغز لكم في سنانكم. فاسهل حاجة واحسن حاجة هي les sandwichs، تديوهم كاملين مكمولين مقادين، كل واحد كيشد ساندويتش ديالو في يديه، خير لكم من تديو. انا راه جربت جميع الحلول مع الوليدات، راه ما كاينه ماكله في البحر، واحسن حاجة هو هذا. فاليوم غدا درت لهم هكا، باغا نقاد ساندويتشات وقلت نشارك معكم تديو فكرة شنو غادي نصايب اولا شنو غادي ندي معايا. اول حاجة قديت la dinde كما كتشوفوا، حاولت ندير ليه الطريقة ديال اللي كيديروا ليه صحاب سناكات هكا les ساندويتشات. درت ليه بصيله قطعتها رقيقه، وواحد المطيشه راه غتكون باينة لكم، شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال الكمون، وشوية ديال الخرقوم على حسب اللون. صافي وشحرتو هكا، نتوما عارفين déjà la dinde البيض دغيا كيطيب، يعني ما كيشدش بزاف ديال الوقت. هنا سلقت بطاطا والروز كما كتشوفوا، روز glacé سلقته هو بطاطا بوحدها والروز بوحدو، درت معاهم الزيتون مقطع كما كتشوفوا مع مليحة وشوية ديال الزيت البلدية. صافي هادشي اللي غندير. غادي نحاول نخلط الروز وبطاطا في الكومير هكا اولا في الباكيط مع la dinde، وعاد من بعد داكشي اللي بقى غادي نزيد عليه الطون وغنديرو لهم هكا نرافقو لهم في الطبيصلات ديالهم. في داك ال pack اللي déjà شاركت معكم شحال من خطره اللي صدق ليا اكثر من رائع. صافي درت شوية ديال البطاطا في الفران، احسن حاجة هي البطاطا في الفران البنات، هانتوما راه مقرمله، احسن ما طيبوها هكا تقليوها في الزيت. غير خاص تعرفوا بطاطا ديال الفريت الخاصة زعما ديال الفريت راه كتصدق زوينة، كتجينا احسن من المقليه. ايوا ودرت عويصيره البنات، انا غسلت الماينات اللي استعملت، درت عصير ديال الخيار والليمون احسن لكم من المناضه، عزيز على وليداتي كما كتشوفوا. هادشي اللي كاين البنات. هنا صايبت مايونيز، راه سبق لي وشاركتو معكم في القناة البنات. هنا درت غير بيضة وحده، عرفتي اللي عندها هاد ال bras mixeur، والله العظيم الا الرحمة ديال الله كيطلع فيه المايونيز 3 ديال الدقائق احسن من ال Moulinex. مايونيز بالخصوص هانتوما البنات كي كيجي، ومازال راه غيزيد يعقد حيت يلاه صايبتو غير دابا. درت فيه بيضة وحده، نص كاس صغير ديال اتاي ديال الزيت، شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، وواحد العصره ديال الحامض البنات، عصرتها فيه صافي وطربتو كيجي لهذا الشكل. هانتوما الكمية اللي تحصلت عليها غير بيضة وحده راه كافيه يعني باش انني نقدر غرض ويقدر يشيط منها شوية، يعني ما كاين ما احسن من الحاجة ديال الدار البنات. هادشي اللي كاين بالنسبة لل pack البنات هو هذا. ما كنلقاش فرصة فين نهضر في البحر وكتكون الصداع والهرج حدايا ما غاديش تسمعوني. هذا خديتو العام اللي فات البنات، دابا عامين وهو عندي من كارفور، كانوا دايرين ليه برومو على ما اظن، كنت خديتو ب 60 درهم، سبق وشاركتو معكم ماشي مرة ماشي جوج. شوفوا البنات راه البلاستيك ديالو غليظ صحيح، يعني داك البلاستيك الزوين فيه 6 ديال الكيسان كما كتشوفوا، 6 ديال المعالق، معلقات ديالو راه كبارين البنات، و6 ديال الفرشيطات، و6 انا غير زايدة واحد حيت العائلة ديالي 7 ديال الاشخاص، يعني ولدي الصغير كنضطر انني نزيد طبسيل واحد اخر. بالنسبة للطبيصلات ديالو البنات هانتوما باش يبان لكم قداش راه طبيصلاتو كبارين، يعني كل واحد كتحطوا ليه ال plat ديالو اولا اي حاجة ديتوها معكم كتهناو. اللي زوين هو كيتجمع بحال la valise كما شفتوا. والحاجة الزوينة اللي فيها عاوتاني هي هذه، كتقدروا تستغلوها، راه تقدروا ديروها طبسيل يعني، ولا تحطوا فيها ال dessert ولا تحطوا فيها اي حاجة، يعني كله كينفع، حتى شي حاجة فيه ما كتضيع. هادشي اللي عجبني فيه كما شفتوا فيه 6 ستة الحاجة كما قلت لكم البلاستيك ديالو زوين. انا كنزيد الطبيصل السابع على حسب العائلة ديالي، هو كويس كيتجمع كلشي في خطره وكتدي، يعني ما كياخذش لك l'espace وكينفعوا فيه كلشي، يعني اي حاجة غتحتاجيها غتلقايها فيه بلا ما تدي قوة الماعن وقوه. نتوما عارفين الوليدات والخرجات كيبغيو هكا الطباصل، وخصوصا عند الوليدات تبارك الله ما شاء الله بزاف. فهذا غينفعك، راه كنظن راه ديما كيديروه، ماشي غير ماشي زعما غير في البروموات ولا مرة مرة، راه ديما كيكون هاد ال pack. صافي كتسديه بالغليظ ديالو وكتهزيه كما قلت لكم بحال la valise، ما كيشدش البلاصة. هادشي اللي كاين البنات. انا بديت معكم الخرجه من الدار، شاركت معكم اشنو غادي ندي. تنقاد les sandwichs وشوفوا الشكل النهائي ديالهم في البحر ان شاء الله. يلا خليتكم دابا حتى نخرجوا ونشارك معكم بعض اللقطات باش ما يجيكمش هكا الفيديو طويل. البنات هنا كنا وصلنا للبحر، ما قدرتش نهضر في الطريق، كانت مطلوقه الموسيقى داكشي علاش. ايوا حطينا ال paquetage انستالينا، الوليدات مشاو يعوموا، بقيت انا والزوج المصور نوريكم وراء الكواليس. صراحة البحر عامر البنات، هانتوما راه حتى العشية عاد جينا، الجو زوين سخون الحال. هو ناض بغا يشوف لينا ال parasol، واحد كيكري الطبلة والكراسه وال parasol. الكراسة حنا عندنا والطبله ديك اللي كنشارك معكم ديما كتشوفوني كنحط فوق الماء، صراحة تهرسات لينا، كنا واخدينها من ديكاتلون. ايوا هرسوها الوليدات، كتنفع الصراحة، كتجمع كتولي بحال la valise هكا صغيرة كتهزيها بحال الصغير في يدك. تهرسات، خاصنا ناخدو شي وحده. بقاو عندي غير الكراسة، خاصني الصراحة parasol ديالنا وطبله كينفعو والله العظيم. دابا الصيف جاي عرفتي راه كيديروا الكرون صحاب الباراسولات، والله ما كيتشلخوا يطلعوا الطريفة. ايوا الحال سخون وعرفنا هو الطريبيش. المساند الرسمي ديالي l'écran اللي كنصح اي وحده وديما كنقولها لكم، ما عمركم تخرجوا بلا écran باش تحافظوا على البشرة ديالكم، خصوصا انا البنات دابا كنتبع الروتين الليلي، كندير دوك les produits ديال Ordinary niacinamide وال toner وهادي interdit نخرج بلا ما ندير l'écran. كنت كندير Vichy الصراحة، دابا بديت هادي كما كتشوفوا البنات Eucerin زوينة حتى هي. انا كناخذ غير invisible ما كناخذش teinté، déjà البحر راه ما كيبغيش الميك اب وهادي، يعني l'écran ديالك صافي شوية ديال gloss. ايوا صافي خريجة خفيفة ظريفة، الوليدات ها هما كيجريو كيعوموا، هادو غير الصغار ما الكبار كنتحطوا ما كنبقاش نشوفهم. فردوس لعبيها تما. هادشي كاين البنات، كنحاول نختصر ما كنبغيش الفيديو كيجي طويل باش تقدروا تشوفوا ويجيكم شي ملل. الله يجزيكم بخير البنات اللي بقات حتى لهنا وبغات تشوف هذا ال vlog هذا، هبطي دابا ديري لي واحد like. بارطاجيو لي الفيديو البنات، واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد مني. هادشي اللي كاين البنات. تنحط لهم الماكلة ونشاركها معكم. سبق وريتكم في الاول ديال الفيديو شنو ديت، يعني صايبت ساندويتش هكا في الدار، خديت الباغيت وعمرته بداك la dinde اللي قلت لكم اشنو درت فيه، والروز glacé سلقته هو بطاطا، الفريت خليتها هكاك بوحدها صافي. درت عصير ديال الخيار والليمون. اشنو جاد مالك؟ ما بغيتش نعوم، قال لي الغواص الصغير. شوف شوف، ياك حقروا عليه، خايبين هما خايبين. سيري سيري نوضي سيري جلسي. ده فردوس، ده فردوس. ودفني لي رجلي مزيان، دفني لي رجلي، ديك العلاقة دفني. ولا وراه هو اللي كيخرج الصبع، اش غندير ليه؟ لا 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 غنتحكم فيه. شوفي دابا ماما، والله ما خرجته قسما بالله الا كيخرج بوحدو. شتي هذيك ولا انا اللي الصبع فرعون يا ويلي. لا خويا هذيك ولا ما غبرش. ها هو تخبى، شتي هادي الرملة سخونة كبده ضيباتي. ما كاينش حاجة صحة. ياك لا لا تمام. طب واحد العمى يا البنات ماشي قلت فيها، حيدت هوايجي المدافي. عرفتي البحر هادي البنات، ما كاينش دوك الموج الكبار ديال العومه، نقسم بالله. انا البحر ديال اكادير باقي الشعا ما غاديش يبان لكم مزيان. والله الا واحد العومه يا سلام، حتى راه كتحسي براسك حيدتي الطاقة السلبية. وحق الله انا بعدا الناس اللي كتعوم بحال حيدتي عليك جبل ديال العم والمشاكل. ايوا هادشي اللي كاين البنات، كنحاول ناخذ لكم غير مقتطفات باش كاع نصور. انا حدا راجلي كيبقى يتنمر عليا داكشي، كنسرق لقطات الا كان حدايا الهضرة كتجرى عليا. عرفتي داك الراجل اللي تيكون متنمر من الدرجة الاولى، اي كلمة قلتيها كيعلق عليها، كيبقى يعوج فيه، كيضحكني، كيخسر ليا الفيديو. داكشي شتا كاين دابا راه بدا ولدو يتشلل عمر بالرمله، عند انا وياه وجيت بدا ولدو دابا يشلل ليه. ايوا عاد هزيت صورت الفيديو. واحد الجو يا سلام البنات، تنساو الهم وتنساو المشاكل وتحيدوا ال stress. وحق الله العظيم كله وهمو كله مشاكل، وهادي هي الدنيا، واللي ما عنده شوية عنده بزاف. الانسان يحاول يخلق السعادة من والو، والله يرزق كل واحد داكشي اللي كيتمنى. حنا كنحاول نخلقوا واحد الجو هكا زوين، ما عندناش وما خصناش، الحمد لله عايشين باش ما قسم الله. يعني كنحاولوا نفرحوا الوليدات واخا شي حاجة اللي بسيطة، عرفناها ماشي شي خرجه اللي واو، ولكن المهم كتشوفي وليداتك ضاحكين. غنلوح معكم واحد الفيديو عرفتي راه اثر فيا بزاف والله العظيم. ولدي دا التليفون ورسم واحد القليب تما حدا التليفون ديالو هنا تاع ولادي، تيصيفط لي الفيديو نمونطي لكم مع هاد الخريجه هادي. رسم قليب وكتب فيه امي. واخا هادشي دابا يجيكم نتوما عادي، ولكن اقسم بالله الا جاتني شي حاجة راه عرفتي الحبيب واش عليا في الجو ورا ليا الفيديو. ايوا لا يخطيوني، واخا كيعصبوني، واخا كنغوات، واخا، ولكن راه قيسوني في عيني، ما تقيسونيش في وليداتي قسما بالله. لا لا، ما عرفتش واش عرفت اي ام عزيزين على وليداتها، ولكن انا زايدة نغزه، واخا نبان الناس قاصحة معاهم وهادي، ولكن راه ما كنحملش اللي معاهم. يا ربي تسمح لي، واخا يكونوا والديا، ما نكذبش عليكم، عرفتي انا ناكلهم بسناني، ولكن حتى شي واحد ما يغوت عليهم ولا يقمعهم ولا ينقص منهم ولا يحقرهم. ما عرفتش، راه عينيا كيخرجوا، ما نكذبش عليكم. وليداتي عزازين عليا، واخا الناس حاضيني وتابعيني، والده قد هكا، والده هادي، الله يخليهم ليا ويطول في عمرهم ويخليني ليهم يا ربي، حتى نكبرهم ونشوفهم في داك المراتب اللي كنتمنى ليهم يا ربي. وربي عويني، واخا جايبين ليا العين بزاف، البلاصة اللي مشيت لها ولا اللي سكنت، ها هي موت الدراري، ها هي موت الدراري، بنادم غياكلني بعيني يا ربي السلامة. والله ما كنبغي كاع نخرج قدام الناس هكا مجموعين. شحال والده، شحال والده، ربي اللي كيرزق وربي اللي رزقهم ليا. كاينين الناس اللي باغيين الاولاد بمشقة الانفس بالريق الناشف وما لقاوهمش. ربي اللي كيرزق وربي اللي كيقلع وربي اللي كيعرف علاش عطا وربي اللي كيعرف علاش حيد. اي حاجة راه عندها السبب ديالها. نقربكم شوية من الجو ديال البحر، راه دخلت لكم في شي حوايج لا علاقة ليها بالخرج. انا راه خص غتجبدوني ونبدا نتقرع، خاصني مع من نجمع، حيت انا البنات راه ماشي شي وحده اللي شي واحد المنظر، شوف même كيطير في السما. قلت لكم انا ماشي شي وحده اللي اجتماعية ولا تلقاني هكا واقفة مع الجيران ونجمع، ما كندير جيران، ما عندي صحابات، ما عندي حتى شي واحد، خواتاتي فقط لمن كنعاود، وبحال هكا لا بارطاجيت شي حاجة في السوشيال ميديا وصافي، نبارطاجيوها اللي بغينا وصافي، حيت العين خايبة. انسان تابعك واخا ما عندك والو، تابعك ويهضر فيك ويهضر من موراك، والله العظيم الله يحد الباس وصافي. ما بقاو جيران، ما بقاو صحابات، والو، بقاو خوتك ووالديك، ما تسلمي على حد، اقسم بالله البنات ما بقات ثقة. ايوا هادشي اللي كاين. خلينا في الجو ديال الفرح والنشاط والفلوغات والخريج ونحيدو من stress والمشاكل. راه يلاه قلت لكم قولي فيك التناقض، يلاه كتقولي كلهم، وكما قلت لكم اللي ما عنده شوية عنده بزاف، وهذه هي الدنيا، حتى حد ما لقاها كيبغاو، حتى شي واحد ما عايش بلا مشاكل بلا والو. وكاع الناس اللي الشان والمرشان والفلوس وكلشي، وكتلقاهم يا اما مساكن محرومين من الوليدات، يا ربي السلامة فيهم شي مرض، يعني راه الكمال لله سبحانه وتعالى. راه حتى شي واحد ما لقاها واجدة، حتى شي واحد، من الكمال لله. هذه هي الدنيا ما فيهاش الراحة ان شاء الله حتى للدار الخالدة. ايوا دابا خليتكم، ايوا الا باقي صورت شي حاجة هي هذيك ما صورتهاش، تهلاو ليا في راسكم. الى الفيديو القادم ان شاء الله، باش ما يجيكمش نيت الفيديو طويل بزاف. ما تنساونيش من les likes، واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش هكا توصلوا بكل جديد ديالي. تهلاو ليا في راسكم، خليو ليا الكومونتيرات ديالكم غنقراهم كاملين.